هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شخباركم؟ مشتاق لكم هواي. طبعا راح استعرض لكم حسابي وبدون اي شحن، يعني ما شاحن ولا مرة عمره حياتي. طبعا الحساب سويته اعتقد بال2020، ما ادري 21، اي والله 20 21، ما اعرف. فيا شباب نروح الحساب ونشوف. يا الله، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. اول شي نعطيه تصفية ونعطيه مركز وبعدين CF. بالبداية المهاجمين، بالبداية المهاجمين. طبعا يا شباب ذول المهاجمين كلها مجانية لو طلعت لي من فتحة coins واحدة. طبعا عندنا بالبداية لويس سواريز، والله العظيم من فتحة مجانية. طبعا مو احبه، ثقيل اللاعب بالملعب. عندنا فورلان اختيار عقود ترشيح، وعندنا الملك باتستوتا اختيار عقود ترشيح، وطبعا هذا اللاعب ليفاندوسكي مجاني، وهذا ايضا طلع لنا من الفتحات المجانية ستوجوفيتش، وطبعا هذا ايضا من حدث توصل division 1 يعطوك اياه. وطبعا هذا شلون ما تتذكرونه، كان هو واندري كان اخذ داروين نونيز، وهذا ايضا مجاني، وهذا من حدث بالبطولة، وهذا ايضا عقد اختيار، ونيمار اللي يعطوا هدية للكل. تجي امبابي اكثر من نسخة، واحدة، اثنين، ثلاثة، اربع نسخ لمبابي، يعني كلها زينة. امبابي بكل النسخ زينة. هالاند عنده نسخة واحدة، وهاي النسخة كلش تعبانة، ما اعرف ليش، الرأسيات مالتها ضعيفة، كلش ضعيفة. اما بقية اللواعيب وين راحوا؟ العفو، بقية اللواعيب ذولا تعبانين، مو اقول لك تعبانين بس زينين يعني. هذا عندك مثلا كافاني فقط كلات، اما يعني كسرعة بطيء. وبقية المهاجمين ذولا شلون ما تشوفون، والله بيهم مهاجمين زينين وبيهم مهاجمين تراب، شلون ما تشوفون يا شباب. عند هاي الليستة من المهاجمين، ولا ننسى الملك ابو سكون، هاي كان عندي اذا تتذكرون هاي النسخة، اقدم نسخة الى اللي يتذكرها، والما يتذكرها هذا مو قديم. وطبعا عندنا هاي النسخ، رونالدو كانت عندي اكثر من اربع نسخ اله، بس جميعها تعبانة بعمر 38، فجميعها تقريبا بعتها، باقي بس هاي النسخة وذيك النسخة. هاي النسخة هميت مال كريستيانو، بس تعبانة صراحة، مو مال الواحد يخليه بالتشكيلة الاساسية اصلا. طبعا هاي تشكيلة المهاجمين اللي عندي، وقلت لكم والله العظيم بدون اي شحن، بدون اي شحن. نبدي الدور بال SS. ال SS عندي قليلين كلش. مارادونا مجاني، وهذا اللاعب اللي هو بيركهام ما اعرف شلون جاني، نيمار مجاني، لوكمان مجاني او لا، يا مجاني، حدث نجوم اسبوع، وذول اللاعب البقية مجاني. واللي اتذكر هذا اللاعب شريد الطي. فانتهينا من ال SS، العفو، ما عندي بال SS شي قوي، فنروح المن RWF. شبه يمنى. تمام يا شباب، شبه يمنى عندنا ذولا شلون ما تشوفون، برناندو سيلفا، وعندنا اوليسي، تمام، R2، ميسي، ميسي اكثر من نسخة، ثلاث نسخ الميسي، ومحمد صلاح اربع نسخ لمحمد صلاح، وعندنا ذولا البقية شلون ما تشوفون. حتى دي ماريا هاي النسخة اللي اذا تتذكرونها، هاي النسخة اللي نزلت مرة واحدة باللعبة وبعد ما انطوها حصلتها. وعندنا هذا اللاعب كل السريع كان بوقته، لوكو باكيو كل السريع، والله العظيم يستاهل واحد يخليه. النوب نجي وين؟ على مركز LWF اللي هو اليسار. اعطوني من اول فتحة ديفيد فيا، كان بوقتها ما اعرف من وياه، ايتو اعتقد، اي والله ايتو، او عنده 100 coins فقط وحصلتها من عنده. وهازارد مجاني، وهذا اللاعب ايضا حصلناه من الهدايا المجانية اللي هو رافائيل فان ديفارت. وذولا بقية اللواعيب، دوكو وجماعته ذولا، هاي كلها سرعة، كلها سرعة طيارة، كلهم عبارة عن طيارة وجاي يركضون بالملعب. تمام يا شباب، تمام تمام التمام. هسه عندنا ال AMF. ال AMF عندنا ما شاء الله انواع شو تريد، دي بروين اكثر من نسخة، عندنا بيلينغهام، عندنا بعد منو، فرانك ريبري، عندنا البقية، عندنا البقية، عندنا البقية، عندنا البقية. ذولا منو عندنا؟ مثلا برناردو سيلفا، هذا همت عندنا اكثر من نسخة إله، و يعني مو كلش قويين ال AMF، انا بنظري ما عندي ولا واحد epic بيهم اعتقد. عندنا ال RMF، نشوف ال RMF. عندنا ال RMF ذولا شباب شلون ما تشوفون، عندنا هذا ابو العرضيات كلش قوي، ويعني شو اسمه. ما نسيت اسمه والله العظيم. جنابري العفو، عندنا فيرتز او وورتز فول، بوكاي ساكا هذا العوج ما احبه كلش ما احبه. فمركز ال RM ال LMS اليسرى. اوه، نيدفيد من الفتحة المجانية يا شباب، من الفتحة المجانية، يا فتحة مجانية من 100 coins فقط، يلعب بجميع المراكز، بجميع المراكز يلعب، وين ما تريده هو يلعب. فهاي النسخة يا شباب عملاقة. وعندنا دينالسون، وعندنا هذا اللاعب ايضا من 100 coins الطانيا زيروبرتو، مو من الفتحات المجانية، من 100 coins اتذكره كان package قبل هذا ال package الطوب بالمجانية. تمام يا شباب، هاي عندنا ال LMF. CMF، عندي تشكيلة حلوة من ال CMF من 100 coins فقط، اندرس انيستا، وذول البقية كلها خوش تلعب ما شاء الله، كلها زينة. هاي البقية يعني زينين، ينطلع بيهم، يعني نقدر نسوي لنا فد تشكيلة حلوة CMF من ذولا. هو هذا نيفيز عنده 15 نسخة إله، يمكن خبلنا هو وهذا المطي اليستر ماكاليستر، ماكو يعني وين ما كان طلعوا لي نسخة. شو السالفة؟ ما تقولوا لي بس ذولا موجودين، يعطونا غيرهم. خلينا نشوف ال DMF ايش عندنا. ال DMF عندنا اكيد من الفتحات المجانية اللي هو ريكارد، وكذلك عندنا رودري، وعندنا المعرف لا يعرف كانتي. وهاي النسخ البقية يا شباب شلون ما تشوفونها، DMF اكثر من نسخة. خلينا نشوف ال RB. ال RB الملك الوحش فيليب لام، من اول فتحة عندي كان بها فقط والله 100 coins، فتحت على ابو الكلات كولر وطلع له هذا، قلت يلا نعم الله. وذول البقية شلون ما تشوفون، الخال طلع لي وصل ال division 1 ايضا اعطوني اياه. وهاي البقية خلي يولون. LB، LB الملك ال LB اللي هو روبرتو كارلوس وكذلك كوستا كورتا، دول الاثنين ما عليهم غبار، هم ملك السرعة. تمام، لا والله ملك السرعة هذا المطي. فال LB خلصنا منه. ال CB، عندنا بال CB هواي، مثلا عندنا اكيد من الفتحة المجانية توني ادم وبيكن باور، وايضا هذا وصلت division 1 الويس دانك والطونيا. وذول البقية شلون ما تشوفون، يعني ينطلع بيهم، مو شباب؟ ينطلع بيهم ولا ما ينطلع؟ والله انا اشوف ينطلع بيهم، انتم بعد بكيفكم. سيب انت جيك هاي GK الحراس، يعني ينطلع بيهم الحراس، بس ما عندي ولا واحد epic. والله عندي ثلاثة epic وثلاثة بعتهم، لان كل واحد بعر له لعبة عندي وبعته. قبل كان عندي فيتور بايا حارس برشلونة، اعطاني من عقود بعته، وكان عندي حارس انجلترا نسيت اسمه راح عن بالي، شو اسمه، هميت بعته بعر له اكثر من مرة. وكان عندي اوليفر كان ايضا بعته. يعني انا بس لاعب يضوجني ابيعه، يعني عندي لواعيب هواي epic ات، قسما بالله لواعيب epic ات عليهم العتب، بعتهم باكثر من مركز، بعتهم قبل قلت لا تطير. وخاصة عندنا شنايدر النسخة ال full، والله غلط له بلعبة بعته، كان عندي يعني ما اعرف تسرع بيع اللواعيب. دول شلون ما تشوفون دول حراسي. ونوصل لهنا وانتهى الحساب يا شباب. وهذا الحساب كان شنو؟ العفو، هذا الحساب معود تصنيف A، لا شيء لا شيء مركز. وهذا الحساب يا شباب هو من لا شيء، يعني كونته بدون اي شحن. اذا عجبكم خلونا like واشتراك، خلنا نوصل 1000 مشترك قبل راس السنة يا شباب. ويلا خلنا ننطلق. كان وياكم عبوسي Gaming، احبكم هواية، يلا bye bye.